نهار الاثنين كان عندنا لاكتيو تاعنا اللي هي عيد الشغل. دونك حبينا نسألوكم قبل ما نبداو الحوار بتاعنا. دونك اي واحد قبل حب معناتها طمح انه باش يخدم خدمه معينه. دونك انت ايوب شنو حبيت تخدم؟ والله انا حميد بكل صراحه حبيت نطلع بحار في بحر القروان اما الله بحار في بحار القروان. القروان فيها بحار هي؟ ولا تونس فيها خدمه هي بالفازيز